السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. هنا طبعا حضور مميز للشبلين حنيف الغمري. محمد ساهل، اعطينا في البداية شي كلمة حول المشاركة ديالك في كاس الجيم قطر. الشراكة ديالي في كاس الجيم ديال قطر كانت مزيانه وشكرا للمدرسة ديال المغرب التطواني اللي ساهمت معنا. علاش بكيتي ملي تسالت المقابله؟ حيت خسرنا، كان خصنا نديو ال finale، بدنا نشرفوا احسن، نشرفوا المغرب احسن تمثيل، ولكن مزيان جينا المرتبة الثانيه، فرحانين حنا. شنو الشعور ديالك ملي ضيعتي ال finale؟ الشعور عادي، شكل كاع ما نقدر، حيت ضربة الحظ. حنيف، وانت شنو كانت، كيف كانت المشاركة ديالك في البطوله؟ مزيان الحمد لله، استفدت بزاف. هي كانت الحمد لله مثل المغرب احسن تمثيل، وعملنا ما في جهدنا باش نوصلوا هذا المستوى، وحتى الى حتى واخا خسرنا ماشي مشكل، حيت لعبنا مزيان وشرفنا المغرب احسن تشريف. المغرب. صور معهم. سهل.